وصبح عندي يقين الدمع ملح العين ما ينضم جبر لازم يشوفونه. الدمع حسرة بصدر تطلع بلا ميعاد، ولي واعد دمعته ماته متخونه. مو كل التنقب من صدق حزنان، لازم نفتهم معناه ومضمونه. اكو منقب حزن ودموعه مثل السيل، واكو بنقاب ضيع كشرة سنونه. بصابعنا خطية منقب الماصول، ويسولف ضيم قلبه على اللي ينفخونه. وكثير المثل حال الزرفوا بالنار، ساكت والخلق هم اللي يحجونه. اكو راكد ولكن مثل جروة بطوس، ويا الماي الصفا لازم يخبطونه. واكو صاف ولكن ما تشرب الناس، واكو خابط شفا بي للي عليك ارد ادور ديرة ديرة، عليك ارد ادور ديرة ديرة، وقابل شمس مالك عشيرة، بصورك ومتروس غيرة، بصورك ومتروس غيرة. يا بعيد يا الماهو بثنيتك، كل حيننا وعيش نصيتك. أحبتي الحضور، أقول باسمي وباسم عشائر بركات وعشائر بن حشيم بصورة عامة، أهلا وسهلا بالحبيب والقريب الشاعر العراقي كريم الحاتمي، حياك الله. أهلا وسهلا، استريح استريح أبو فرح، حياك الله. الآن أنا وأنتم والصور الشعرية والملوحة، الشاعر العراقي الكبير كريم الحاتمي، فليتفضل مشكورا ومحفوفا ببركة محمد وآل محمد. الحضور المبارك جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عظم الله أجوركم وأحسن الله عطاءكم. وهاي مو جديدة على شيعة علي بن أبي طالب، وش ما نقدم احنا في طريق الإمام الحسين سلام الله عليه، اللهم إن كان هذا يرضيك فخذ حتى ترضى. باسم محمد شنو جده؟ ها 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 انت ويا اليد متوارد، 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 شوشو بعيون العدوان انت ويا اليد متوارد. هاي الباسم اقول مو هينا وي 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 ابن امك يا غي وي وي، مو هينا وي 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 ابن امك يا غي وي وي، بمحزم توفاك تدري الخاوي وي وي، وحزن الفقاد ويه يا ابن ابوي، والله ما ينسي وي وي صار يبدوي وي، ومن تذكر ايام الصبا بكل ذكرى قلبك ينشوي، هي المصيبة بلا يدين، والمقبرة تحوي حاوي، تاخذ معاه زين الدخويل، وتخلي شاف الليل ورحيلك عل ما نصبر صبر محبوس، وعشت عيشة فراشة بشيشة الفانوس، وخذت من فقد ويهك درس موش دروس، فصل فسد الحزن ما يلتمع للروس. الوادم حدها تطيح الجادر وانا صوابك عايش بيه. اش كثر عندي كنت بس هسه ما عندي، يمن فرقاك سيف ونايم بكبدي. اش كثر صحنا وراك بصوته بصوت لي جدي، يا ما يويوهنا بيا قبر متبدي. احنا اشتاقينا الشوفة ويهك وانت نويم ما تدريش. انا اللي بالحزن عايش هيك شارب علي وكاس حنظل، حساف القاع طمت هيك شارب غيور وعايش الما بي حمية. النحت شخصك بقلبي ما نحت بي غيرك، واحنا رسمك ما ظل بيت عقبك ما نحت بي. النشط طيح المال اعظام بيه، بكثر ما بكت عيني ما له تبيع لخد وشوف ويهك. المثلك موش ميت ما له تبيع على الما تنقض ويقضيها ليه. السبيب بالرباب يون مو بطران، يون بمرور المعلوج يسقونه. من عدها وعرفت اليون شابع ضيم، لان ضايق المر مغورج عيونه. اذا حتى القصب ينجرح يلا ينوح، ليش اليون كلكم تلومونه؟ القاع طب بطنها ما يطلعش دوم، بس الملح يطفح فوقها بلونه. وصبح عندي يقين الدمع ملح العين ما ينضم جبر لازم يشوفونه. الدمع حسرة بصدر تطلع بلا ميعاد، ولي واعد دمعته ما متخونه. مو كل التنقب من صدق حزنان، لازم نفتهم معناه ومضمونه. اكو منقب حزن ودموعه مثل السيل، واكو بنقاب ضيع كشرة سنونه. بصابعنا خطية منقب الماصول، ويسولف ضيم قلبه على اللي ينفخونه. وكثير المثل حال الزرفوا بالنار، ساكت والخلق هم اللي يحجونه. اكو راكد ولكن مثل جروة بطوس، ويا الماي الصفا لازم يخبطونه. واكو صاف ولكن ما تشرب الناس، واكو خابط شفا بي للي يشربونه. الله يسلمك، الله يحفظك، الله يعزك. ايام بفراقك مظل لكن جرح فقدك غميج، ايام بفراقك مظل لكن جرح فقدك غميج. او تنفقد يا ذراع اتفق ما بين ابن عم وصديق، ما يشعر بخوف وخطر من رافقك مرة بطريق. النار رشنها تخمت شي طفل بقلب الحريج، وطريج البي نمر بدموعنا نغرجه، وشي طفل قلوب بشوق محترجه. اذا حتى بعمرنا جروحنا مغمجه، الحيرة شلون نداوي صوابك يكبر بينا ونكبر بيه. واخيرا من تضحيات شيعة علي بن ابي طالب اينما تواجدوا هي رسالة أنا أحبا كل غيور على العراق، أنا أحبا كل غيور على العراق، شلون نكر بالدم مضحيلي. أنا أخوك وأنت أخوي بكل زمان، وهذا حقه بجيلك وتبجيلي. القال حيدر والحساب حساب أخوي، ومن يطيح يطيح ويا حيلي. حق ترى الشيخ النمر ناخذ له ثاره، وحقه فقد بالحدم تتشيلي. وحسن نصر الله الشوارب كلها زود، واليمن بالحوث من تحجيلي. هاي شيعة علي ما تهوى الخضوع، صارت النور بغياه بليلي. انا احبا كل غيور على العراق، شلون نكر بالدم مضحيلي. انا اخوك وانت اخوي بكل زمان، وهذا حقه بجيلك وتبجيلي. القال حيدر والحساب حساب اخوي، ومن يطيح يطيح ويا حيلي. حق ترى الشيخ النمر ناخذ له ثار، وحقه فقد بالحدم تتشيلي. وحسن نصر الله الشوارب كلها زود، واليمن بالحوث من تحجيلي. هاي شيعة علي ما تهوى الخضوع، صارت النور بغياهب ليلي. الصافح اسرائيل قصته بلا يمايل، باع بيت المقدس اسرائيلي. لا تسولف لي بعروبه وسام ابوي، انت يا ابن سعود شو مسويلي؟ قاسم ايران وفزع على الرصاص، وانت بس ارهابك توديني. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.